السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اليوم نتكلم سوسة. شوف هذا سوسة. ممكن نفرم ما في. شوف هذا سوسة، هذا نخل وجه موت. شوف هذا نخل عجوة هاي يجي اليوم شوف هذا النخل. شوف هذا وجه سوسة. نفر ما في. شوف سوسة اليوم. شوف هذا سوسة. هذا 5 دقيقة نخل يجي هذا أكل زي كده. شوف أعوذ بالله. شوف هذا. شوف درل سمسم درل ماكينة سمسم. شوف أعوذ بالله. نفر ما في معلوم سوسة. شوف هذا سوسة. أي نخلة موت هذا وجه سوسة. شوف هذا أجوا. استغفر الله. أي صديق مزرعة في سوسة على طول سوي علاج شركة ما بيسوي يجي زي كده موت. شوف ولا سوسة قريب صورة كبير. شوف هذا سوسة هذا. شوف أعوذ بالله شيطان الرجيم. هذا سوسة. هذا نخلة موت وجه هذا. أعوذ بالله. صديق أنت في مزرعة أي نخلة زي كده. شوف على طول سوي علاج على طول. ما يسوي 1 دقيقة تأخير. سوي تأخير بعدين يجي مشكلة. هذا مرة ما في كويس دود. هذا اسم دود سوسة. شوف درل ماكينة سمسم درل ماكينة. أعوذ بالله. أعوذ بالله الشيطان الرجيم. هذا أكل نخل على طول نخل. هذا النخل جتا ہے. هذا أجوا نخل كبير. شوف كيف أكل يجتا. صغير نخلة جديد ما في كبير. شوف كيف أكل. شوف أعوذ بالله. السلام علیکم. اگر نہ سبسکرائب لائک شکرا جزاک